سؤال اسالكم، بالامس يطلع واحد اسمه عمر الله يحفظه من الفلوجه يقول لي اعتذر كنت اسب بيك وجون طلعوا لي اثنين من القاع وخنقوني وجن الامام خلصني. قابل عندي تعويذه انا البهائي، انا عبد فقير. هذا ردا عليه ان يقول له ليش تحكي عليه؟ هو قاعد يدعو لي، ما مأذي حدا. اني ما اني يعني احكوا علي اني، بس ليش تسبون؟ مثل يجي واحد يسب بابوي، يسب بامي. يا عمي والله امي مو متدينه، يعجز الدين عن هذه الكلمة اذا قلت لكم شو متدينة. امها ما تعرف تقرا وتكتب، حافظه القران من الجلاد للجلاد، امانه الله ورسوله. ولكم يا الله. امي وامي كذلك، وهي لم تقرا ولم تكتب، حافظتها صوره صوره. اني اللي افتهم واللي خريج ايه واحدة ما اعرف. اقوم اضرب نفسي بالجزمه يبقى قليل، اقوم اضرب نفسي بالرصاص يبقى قليل. اللي عنده عداوة وياي بالانترنت يسبني الي، ذولا ما اخذوا شيء من عندك ولا ساءوا لك. ولذلك من واحد يفتخر ابوه انقتل، اخته انجرحت، انا اقول لك انا صابني القرح اكثر من ما صابك. انا بيتي تهدم علي، انا 20 دبابة تقصف ببيتي لان انا قاتلت الامريكان ولي الشرف. الطم يا ولاد، الطم يا ولاد، الطم يا ولاد، اعمل ايه؟ ولذلك تركت بصمة عند اهل الفلوجه وحتى عند اهل جرف الصخر. من كنت انا موجود بال 2004 2005 ما ينقتل واحد على الطريق لان انا موجود. لا يا كلب يا ابن الكلب. من رحت اني اجت كل البلاءات والصلافه والقتل الطائفي، كنت اني وتد عندهم. عندك كلمة طيبة قولها، ما عندكش تخلص خالص. جاتك البلا في شكلك. مش تفسر انت بتقول لي ايه؟ هذه القضية انا اقول لكم لعلكم تستشعرون الخطر. القضية اكبر من اللازم اللي تعرفونه انتم. ستحذو حذوه كل الدول، وكونوا على بينه ان العرب هم الذين صوتوا، المسلمين هم الذين صوتوا الى ترامب. شو رايكم؟ بكاليفورنيا وبديترويت وبمشيغن العرب اللي صوتوا له. يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه. ده عايز يتعالج ويجي لنا. لان العرب يحبون اليهود دائما، واحنا عندنا اللي يجي جواز امريكي يذبح 10 ذبايح نذر للعباس. يخرب عقلك، ده انت مسخرة. نعم، بارك الله فيك دكتور، الله يرحم أهلك. دكتور، أيضا ذكرت أن ترامب يغتال، بعدك على رأيك؟ طبعا، ولو انا من اقول لك سؤال اسالك، انت المفروض ما بتساليني لان انت وياي. المحيطين بي يعرفون شو وضعي. يا بنتي هذا ابيض لو اسود، هذا مكتوب عليه يا حسين مصباح الهدى، ودعتك مثل هذا ما مكتوب عليه حرف يختار. انا على بينه من امري، من استبد ليس استبد، ولكن الله يمحو ما يشاء ويثبت ما يشاء. ابد لازم ينقل للمستشفى اثر اغتيال، هي عدال يموت امره يم الله، بس يقينا. يا خرا شنو هذا؟ هلا شو.